انتبهي كثير منيح، بدي القصة تكون محبوكة حبك. أعوذ برب الفلق، أعوذ برب الفلق. بوس ايدك لا تخبري بدور، لأنه إذا دريت والله بتعلق مشنقتي على باب البيت. في حدا من هون من الخان عم يوصل أخبار لعبده. بدي يلعن أبو شرفك يا كلب. عم فكر اطلب له بنت المتصرف، شو رأيك؟ بدي أعرف هي شو عملت لك لحتى بدك تخلصي منها؟ شو عم تعمل عندك ولاك؟ أنا اللي بيقول لا بوشي بيصير عدوي، وأعدائي بالعادة بضل لاحقتهم لحتى يصيروا فطايس. هذا الابن الحرام جاي يتهجم علينا ونحن نسوان مفرعة، ويا أما بتساوي مثل ما عم يقول يا أما بده يطربق الحارة فوق روسكم. العربجي يومياً خلال شهر رمضان المبارك 9:30 المساء على LBCI.